السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الأعزاء متابعين قناة أرابيك سكتش أب. النهاردة في أرابيك سكتش أب هنتكلم عن حلقة بسيطة جدا وجميلة. بالظبط كده عايزين نعمل هي بالظبط النهاردة على الفول مي، عايزين نعمل مثلا زي كوباية. حد عارف فكرة الكوباية ممكن نعملها إزاي؟ فكرة الكوباية إحنا ما أقدرش أنا أقعد أعمل دايرة وأقعد أرفع فيها واقعد ارفع مثلا فيها واعمل كمان اوفست هنا جوه وانزل بالدايره من النص هنا. دي عمرها ما هتكون ولا هتعرف تعمل بيها كوبايه ولا هتعرف تعمل اي حاجه. طب الحل ايه؟ الحل بالظبط بيتكلم في 3 خطوات. ايه هي ال3 خطوات؟ اول حاجه بالظبط نيجي كده. اول حل بالنسبه لي ان انا برسم الشكل. مثلا انا عندي دلوقتي الكوبايه عباره عن ايه؟ عباره عن شكل كاس كده. تمام، ده شكل الكاس بتاعي. فانا بضطر ان انا باجي ارسم النص الاولاني، برسمه اهوت. تمام من المنتصف بالظبط، ولازم ارسم له محور. المحور ده يكون في النص عشان خاطر بعمل ارتباط ببلاجن معين. الفول مي بتخلي النص ده يجي النص الناحيه الثانيه. طب ما في واحد ممكن يقول لي ما انا اقدر اعملها ميرور. هتعملها ميرور ازاي وانت اصلا معكش غير خط واحد؟ فهنمشي بالخطوات كالتالي. نقف على الفرن، نعمل الكاميرا، نيجي بقى هنا نظبط شكل البتاع. احنا قلنا بالظبط كده. انا عن نفسي مش عارف شكل الاول بتاعي بيبقى عامل ازاي، بس يعني ايه، هنجرب كده. تمام. قول مثلا تمام. بعد كده امسك ديت، انزل بيها. اعتقد يعني تبقى عامله كده. بعد كده يعني وليكن مثلا هي مش كوبايه قوي، يعني انا مش هعرف ارسم الكوبايه قوي يعني بقوتها وكده. تمام، ممكن اعملها كده. بعدين انزل اعمل كده. تمام، امسك بس كده واطلع بيها موف لفوق حاجه بسيطه، او حاجه كمان فوق بسيطه. تمام. بعد كده لازم اعمل الشكل ده زي اعمل له، يعني يكون ليه شكل اللي هو السمك ذات نفسه بتاع الكوبايه. فاقف تاني على الفرن، اعمل اوفست مثلا حوالي وليكن 2 سم كويس. 2 سم. بحرف الاس واعمل 2.2. اوكي، لا انا عايز الناحيه الثانيه. حلو، امسح خط مش محتاجه، خط اللي فوق مش محتاجه. امسح حرف الاكس. اوكي، مثلا ممكن اجي ارسم زي هنا كده. تمام، وارسم من هنا. تمام، اجي اخد كده واعمل حرف الاس واخليها برضه 2 خلاص الكلام ده كله فاكر من هنا بالظبط. حلو، ده كده اول حاجه رسمت الخط بتاع الكاس معايا. اجي بعد كده اعمل ايه؟ اجي اديله على الماتيريال واخش على الجلاس. ومثلا ممكن اديله شكل شبه كده بالظبط. تمام. خلصت الشكل الجميل ده، اروح عامل ايه بالظبط؟ دي كده خلصت اول مرحله معايا. طبعا تاني مرحله معايا اللي احنا اتكلمنا فيها، اللي انا محتاج اكسس معينه. الاكسس دي بالظبط على حسب ما انا هعملها، على حسب ما هيتلف. يعني انا لو جيت عملت الاكسس في الحته ديت، لو جيت عملت الاكسس معايا في الحته دي، فهو الشكل ده كله الشكل هيلف حوالين دي كده، يعني بالظبط كده. دي لو 10 سم فهتلف كمان 10 سم هنا وهيعمل نفس الشكل. لو خليت الاكسس الناحيه دي فهيشوف مثلا دي 5، يبقى هيلف من هنا ل5 الناحيه الثانيه، والشكل هيبقى هنا بالظبط. تمام. فنيجي نجرب معانا نعمل حاجه بسيطه. نيجي كده نمسك الدايره ديت، نخليها مثلا 100، ونخليها مثلا الشكل ده. تمام. نقف عليها، نعمل فولو مي، اعمل لي على الشكل ده. استنى لحظات بسيطه. لحظة. عمل لي شكل جميل جدا اهوت. ده الشكل بتاعي بالظبط. شايفين؟ ما فيهاش اي مشكله ولا فيها اي حاجه. انا اقدر بعد كده مثلا امسك الالوان اغير فيها. ممكن مثلا نعمل شكل اللمبه بتاعتي. اللمبه بتكون عباره عن تقريبا يعني بتبقى عامله كده. حلو. ثم فيما بعد بيكون مثلا نازله بشراشير كده. تمام. فدي هتتاخد على مرحلتين، والاكس بس في ايه، في النص. نيجي نبص الناحيه دي كده. لحظه بسيطه معايا الاول. متاسف جدا، كنت بعمل سكرين شوت للشكل اللي انا كنت عامله قبل كده.
تمام. نيجي النهارده نعمل المرايه بتاعتي في الفرونت كاميرا، اظبط الكاميرا بتاعتي. نيجي نتكلم في اللمبه بتاعتي. تمام. فانا بنتكلم في اللمبه، يبقى انا محتاج بالظبط اعمل نص كيرف اولاني. ادي نص الكيرف اهوت، يبقى الكيرفين تقريبا في بعض. فنمسك ديت نخليها 100 السايد بتاعي عشان يكون يعني ايه على الاقل مثلا مش عارف ايه يعني لما تبقى عامل نخليها الون ريد. اوكي، لو بحيث لو جبت دي كده هل هتقفل اللمبه بالظبط؟ لا مش هتقفل اللمبه بالظبط. فهرجع حاجه بسيطه جدا، مثلا ممكن اخد دي كده تاني واعمل الشكل كالتالي. مش عارف بقى بالظبط هتبان اللمبه ولا مش هتبان اللمبه. اقفل الشكل ده كده، اجي هنا اعمل اوفست حرف الاف، نخليه 2. حلو. نيجي هنا نقف على الفرن تاني. اوكي، ده كده طبعا لسه في شكل تحت. بس اول حاجه هنعملها طبعا انا عايز، احنا قلنا السنتر في النص هنا، فهنيجي بالظبط هنا كده على الدايره ونعمل اول حاجه ندي بس ماتيريال، اي ماتيريال معينه. ماتيريال شبه دي كده الناحيتين. تمام. نيجي على الدايره نخليها 100، نيجي نقف هنا. تمام. نعمل فولو مي بالشكل ده. نستنى لحظه بسيطه. معايا لحظات معايا. تمام. هي بص، هي عايزه بس تظبط في شكل يعني انا عشان صراحه ما اعرفش الشكل قوي بيبقى عامل ازاي. تمام. بس ما علينا يعني، اهي حاجه حلوه. نقف هنا بالظبط. نيجي بقى هنا نعمل في حاجات لازم نعملها. ايه هي بالظبط؟ انا هقول لك ايه بالظبط. اول حاجه ناخد السنتر بتاعي وانزل بس كده واحده. تمام. اجي هنا اعمل حاجه تانية. واروح عامل فولومي على الشكل ده واستنى لحظات بسيطه. هاي يلا. تمام بالظبط. اكيد انتوا شايفين كده الشكل بقى عامل ازاي. ماتل مثلا. دي كده خلصت معايا كده حلقة النهاردة، اللي انا اعمل شكلين مميزين هما الشكلين دول بالظبط. كده اعمل سكيل. تمام كده الشكلين خلصوا معايا. كده خلصنا ونقدر نعمل بأي حاجة زي ما احنا ممكن نقدر نعمل نافورة، نرسم نص النافورة والنص التاني هنعمله بحوار بالظبط الفولومي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.